جديد جديد يوميات سلوم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة واللايك. علاوي. يلا سلام، مشينا تأخرنا على المدرسة. والله تورطت، كل يوم هي مدرسة مدرسة. مشينا. علاوي وقف، خلنا نحاكيك. اخوي. يا اخي ملينا من المدرسة. لا شلون؟ يا اخي ملينا، كل مدرسه مدرسه. خل نروح الكوفي شوي نغير جو، نشتم هوا. يا اخي صديق كذي بكا غير مستقبلك ها. علاوي لا مستقبل لا مستقبل، تروح الكوفي لو ما تروح؟ لا عمي ما اروح. تفضل هاي مستقبل كسبك. يا والله أهل. ملينا مستقبلها. والله خايف يفيدك المستقبل. خد فيدك الكوفي. هذا سلوم هسه ما قدر قيمة الدراسة، خد فيده الكوفي، خلنا نروح. علاوي خلي تفيد الدراسه. على اساس راح يصير مهندس. خلنا نروح، خلنا نفتح لي مصلحة احسن. ها ابوي الله يساعدك. الله يساعدك ابوي. شلونك ابوي؟ حياك الله. شلون صح؟ شلونك زين؟ ابوي انت تعرف خلصت السادس ودخلت الجامعة، والجامعة تريد فلوس من اكل من مصرف من اجور تاكسي، وانت تعرف بعد هاي السوالف مال الدراسة وهاي راد لها فلوس. ابوي ايش تدري بي بظرفي؟ انا ما عندي فلوس ابوي هسه. ابوي شاي والحل شلون؟ ابوي ما ادري. ما عندي. ابوي الحل الوحيد سلوم، سلوم صديقي. سلوم؟ اي. ايوه. ربينا من الصغر وهاي هو فتح له مشروع، فتح له محل، راح اروح اشوفه هلبت الله ينطيني. ينطيك ابوي؟ ان شاء الله ينطيني. توكل بالله. يلا. بالسلامة يبا. السلام عليكم. حياك الله ابو حسين، شلونك حبيب قلبي؟ احوالك؟ الله يحفظك. امرنا ابو حسين. سلوم والله جايك بطلب وان شاء الله ما تردني. لا اقدر عليه ما ردك، قول. والله انت تعرف بعد وصلت للجامعة. ايه. محتاج مليونين. مليونين؟ ايوه. شنو تاجر انا علاوي محتاج مليونين؟ ده شوفها محل مال حلويات، هو لو ابيع بيض بلف لو ما ابيع رحمة على والدك. هاي شنو جديدة؟ شفتوني عاد فتحت مصلحة؟ نعم. ما عندي علاوي، شوف لك واحد غيري، رحمة على موته. شوف لك واحد غيري، خلنا على باب الله. يريد مليونين. يا الله منو ادق عليك؟ الو حياك الله حبيبي، شلونك عافيتك؟ ايه حبيبي مثل الشداد جيبه. ايه بعد احنا خصمنا سعر على السيارة، جيب السيارة وتعال بعد. هاي حبيبي انا رغبتها. حياك الله هلا بيك. ها ابوي بشر. والله ابوي شو ابشر؟ ابوي والله رحت للسلوم ما انطاني، وانا سمعته بالموبايل يخابر يريد يشتري سيارة. اي ابوي. واقول له على فلوس ما ينطيني. عفا. اي والله. ابوي اعرف لو العد والما عنده بيعه. كون اخلك تخلص دراسة وتتعين وترفع راس ابوي. الله كريم ابوي، الله كريم. لا تدير بالي ابوي. الله كريم. هذا مو اخوي سلوم، خلنا ننزل اسلم عليه. اخويا سلوم، شلونك؟ شو اخبارك؟ بعد قلب اخوي علاوي، الحمد لله. اخويا جاش وصلك لهاي المواصيل؟ اخوي علاوي، بعد انا طغيت، خليت لي محل وكضيت فلوس، عبالي الفلوس تفيدني، بس والله ما فادتني. سويت حادث، تقرمت، انت اقرب وادمي ما اعطيتك ولا مشيتك، وانت شوف عملية تكلف اخوي علاوي، عملية اخويا تكلف. قد تكلف؟ قول. علاوي، يردون مبلغ كبير، يردون بالشدة. اخويا ابشر وانا اخوك. تدور لك اخوي. وعلي من المليون للشدة. ما تقصر اخوي. اخوي.